قراو قراو قراو، نتوما عزاز عليا قراو هادشي كتب. والله نقول لكم ما لقيت ما نقول لكم، هادشي اللي عطا الله سبحانه وتعالى صافي. كنت ناعسه، نضت الصباح، عثمان قرا، ادم قرا، راه في الامتحانات ادم، عندك الموحد خاصك تقرا ادم. حتى نتوما عزاز عليا كتبوا ليهم يقراو وحنا فهمتي. انت هي الحاجة الوحيدة اللي عندي في هاد الحياة. شتي نتوما اللي عندكم، انت هي القدوة تاعنا، انت هي كلشي اللي انت مع الدار، وحنا بلا بك شنو؟ لكن ماما انت اللي عندنا، شكون اللي عندنا ماما غير دابا؟ وقعت لك شي حاجة ماما الله يحفظك لي من نبقى. ما تقولش هكاك، يلاه ما غيوقع والو ان شاء الله، ما غتوقع حتى شي حاجة. دريات انا البارح كنت كنحس بهنا عرق كيضرني هنا، تجي كاملة كتحرقني، وهاد يدي كاملة كتحرقني، وكنقول ماشي مشكل. في الصباح كنحس بوجهي كيحرقني، يعني وكيتنمل عليا واحد الشيء، كنحس بحال فاش كتمشي تحيدي الدرس وكيتبنج عليك فمك وداك الشيء كيجيني النمل. عرفتي علاش وقع لك هادشي؟ باش ملي كنتي داخله الطواليت وجالسه كتبكي وكنقول لك خرجي من الطواليت وسكتي. لا ما عندهاش. بقيتي تبكي، هذاك الشيء علاش شوية سكتي وكا. لا مشيت حيت اللي للطبيب، كيبكي في لا الطواليت. مشيت للطبيب، هانتوما هاي الورقة، مشيت للطبيب. لا واخا تمشي عند الطبيب، ان الدواء ان هادشي اللي وقع لك راه ماشي ديال الطبيب. واخا فاطمة مشيت للطبيب، خرج لي corticoïdes، ها هو انا صحاب السر، خرج لي corticoïdes قال لي تشربي 3 في 3 في 2 في 2 يوم، قال لي نهار 3 ايام ترجعي عندي. هادشي وقع لي دابا 6 ساعات باش وقع لي بحال هكا. مشيت كنجري عند الطبيب، مشيت عنده شافني تخلع، قال لي مزيان فاش جيتي دابا، قال لي مزيان فاش جيتي عندنا دابا، وهذا هاد الحالات قال لي راه كيجيو عندنا. عطاني الدواء، قال لي بقى كيقلب لي في وجهي، كيقلب لي في عينيا، كيحرك فيا، عيط لديك اللي كتعاون المساعدة ديالو، بقاو يعبروا لي ال tension، بقاو يديروا لي في داكشي. قال لي هانشي شوفي شربي هاد الدواء 3 ايام ورجعي عندنا. قال لي 3 ايام باش نعطيك دواء اخر. هذا ما عرفتش علاش عطاني corticoïdes، انا ما عرفتش انا corticoïdes كنعرف الا كان عندك شي التهابات. ادم كتبوا لي طاطاواتكم، طاطاواتو ياكم تيقول لكم طاطاواتي، كتبوا لي عندهم امتحانات، كتبوا لهم يديوها في الامتحانات ديالهم. كنحس بوجهي شوية وصافي، انا راه لاباس لاباس. هادشي وقع لي 6 ساعات دابا الجاي.